ويا سلامكم خوتنا، صحة فطوركم. شكيتي ويا سمعت الهضرة انا وتقلقتي، سمعت الهضرة وتقلقتي، خداوني شي محال جيتي تبكي وظلمتيني انا تبكي وظلمتيني لا منا مثل الأحوال وكلام الناس مثل الأحوال. أنا بلا بيك توني راني عايش في ضمان، j'ai mal au cœur caché، j'ai besoin de toi. أنا بلا بيك عييت ومليت، عايش في ضمان، j'ai mal au cœur caché. غيابك يا مزالية راكي طولتي في الغربة، جديتي الحمد لله عليا ولا هزت. منصور شكرا اخويا. مازال كاين اللي يسمع وعلاش ما كتقولياش اني jamais trop tard، مازال نبغي كامل الناس، مازال كاين اللي يسمع علاش ما كتقولياش اني jamais trop tard. منصور شكرا اخويا. مازال تهني البلاد. بعد غيابك يا غزالي راكي طولتي في الغربة، شديتي الحقدة المالية عليا وعلى La famille القصير. في خاطر la famille القصير خويا، هذه مهدية من خويا منصور شكرون. مسلم. تحياتي خويا مسلم. مازال حال غير وليا يلي قلبي ما كتربى، خاف عليك يا دلالية عمري الغربة صعيبة. مازال حال غير ولي يلي قلبي ما كتربى، خاف عليك يا دلالية عمري الغربة صعيبة. صفات غدو ولي في رحمة عمري وقعدي زفوان فرقنا زاد غير الحطان اللي جاري طرقان مازالت ودني لبنان. واتساب. حمزة خويا راجل. سمحوا لي خوتي راني بدلت البيانو، راني درت واحد البيانو اخر هنايا ومانيش قابض مليح فيه. اللي تخربق كلشي راه مخربق على بالك. والله ما عرفنا اش غادي نديرو كاع، انا تلفت لي على بالك. بقاو معنا، بقاو مع منصور خويا تبارك الله عليك، حمزة ودمي تبارك الله عليك. سمعوا لنا. عطاك ربي بلاصة في قلبي، مهما ديري وقلي فيا، أنا شفتك حلمت عذابك، نبغيك بزاف حيا ليا حمزة. عطاك ربي بلاصة في قلبي، مهما ديري وقلي فيا، أنا شفتك حلمت عذابك، نبغيك بزاف حيا. تلفها لي هاد البيانو على بالك. بدلت البيانو. ماشي القديم هذا. بانت لي فينا هذا، قلت راه نلعبو شويه فينا هذا. قال لي اسمعوا كي راه يدير بهذا. Désolé خوتي، مع الاسف راه بلا انا خربقني هذا. دير هذا من صورة الحوايج راه تالفة. جابوني سرك ونعرف عندي، حسيت بك يا داسة في قلبي، راه مخربقني على بالك. ختم رزقي والله ما يبغى. تحياتي لك خويا، ربي يبارك الله يعطيك الخير خويا حسن محمد طاليان. خويا محمود تبارك الله عليك، ان شاء الله شويه خويا العز. راني نشوف ما انا كلشي اللي راه يبارطاجي راني نشوف فيه، ماشي مشكل. المهم اللي بارطاجا شكرا بزاف، واللي ما بارطاجاش يحاول يبارطاجي خويا. عبدو خويا عبدو. عليكم من صبر قلبي وصدمني دخلني الاخبار وياك ياك الحنين والحين غير انت ربي كريم وهاك. عليك ما صبر قلبي وصدمني دخلني الاخبار وياك ياك الحنين والحين غير انت ربي كريم وياك. الحوايج انا بالنسبة ليا راه تبان لي مجعفنه الموسيقى، راني مجعفنه. البيانو راني بدلته، ماشي بدلته كامل، جبت هذا بغيت نلعب به هذا وصافي، عندي زوج. معليش نعاودو لها مرة اخرى ان شاء الله، ما نخلطوش شي ماشي. خويا محمود شكرا بزاف على ال partage خويا، يحفظك خويا، شكرا. المهم كاع خوتنا نسمع كي راهي دايرة، راه كاين شي مواس. نعاودو لهاد النهار، يبان لي الحوايج، قلت لكم راه انا يبان لي كلشي مخربط. خويا محمود، نعاودو لها مرة اخرى، روح صافي خويا، غدا نعاودو لها شي حاجه مليحه، نجيبو البيانو ديالنا القديم. يا السلام عليكم، شكرا خويا محمود، شكرا الشبيبة كاع، يا السلام عليكم كاع اللي partagé معنا، شكرا خوتي، يلا ليلة سعيده، صحة صحوركم.